لازم الذاكرة تبقى حية، وكل أبنائنا والأجيال الجديدة هذه تقعد تتفكر يعني تضحيات تاع عدد كبير من الجزائريين اللي ضحوا من هذا البلد لاسترجاع الحرية.